بيروت فوق الشجرة لا شك أنه يعني مستعار العنوان من فيلم عبد الحليم حافظ اللي أخرجه حسين كمال. المعنى فيها أنه لما بيكون في حدا سقط بقلب البيت وفي حدا راعي عليه وكان يربيه وحاول أنه يعيده إلى الصواب لهذا اللي سقط، بيروح هو بيسقط مثله، لأنه بالنهاية اللي سقط بالأول سقط لأنه في مغريات كثيرة. نفس المغريات سقطت البي كمان. عرفتي؟ هذه هي الصورة اللي انعملت. نحن عندنا بالنسبة ل يعني هاي المسرحية تحديدا، كل ما مر ببيروت ما بعد الاستقلال كان سقطات بأكثر من محل. هذه السقطات حلق فوق يحيى جابر على ارتفاع منخفض وصار يصور كل هذه المشهديات بطريقة خارقة، يعني كاتب نص عن جد يحتمل أنه يكون يعني سيناريو لعمل فظيع، ولكن هالقد مضخم وهالقد عاطي وهالقد مزخم الموضوع لمطلعه دسم هالقد. يعني كل شيء.